كما وقع وسط ميدان مولودية بجاية فوزي رحال لعقد يمتد لموسمين في صفوف سريع غليزان، مؤكدا تقديمه الإضافة خاصة وأنه على معرفة جيدة بفريق سريع غليزان. كما أكد رئيس الفريق أنه مستقبلا سوف يتم التعاقد مع لاعبين آخرين لتدعيم الفريق. أنا التحقت بفريق كبير كما سريع غليزان، الفريق هذا ان شاء الله كما يقول لك نخليو les traces تاعنا كما خليناهم مع les équipes من قبل. ومفاوضات مع الرئيس كانت كما يقول لك عيط لي وقبلت بالعرض تاعو، ثم ما طولناش في المفاوضات. ان شاء الله les objectifs تاوعي مع فريق سريع غليزان هما les objectifs تاع الفريق، وان شاء الله l'équipe هذه السنه، العام اللي فات شفنا كيفاش راحت لها الطلعه. كما يقول لك العام اللي فات كانت من بين الفرق اللي تستحق باش تكون في nationale une سنه. ما خص اللاعبين اليوم كما شفتوا استاذ، اللاعب اللي اتفقت معاه في 5 دقائق اللي كانت كل شيء سهل معاه. فيما يخص اللاعبين اللي مازالوا، مازال زوج ان شاء الله نتفاوض معاهم. اذا مهزله.